تخلطش. ايوا ثاني نهار جديد، هذا 3 jours تقريبا باش كان قال لي احمد اللي كاري عنده، قال لي في الفطور، قال لي سير ضرب الدراع. شي بعدا بايس كنحلم وشنو خص تبقى الدراع بحال شي بصاره حلوة. دابا بانت واحد البلاصة مجموع فيها بنادم، اذا غنمشيو لها نيشان، ما كاين لا اما ولا حتى. غنشوف. المهم قلت له حتى انا ما عارف صراحة، هو اللي غادي يريقل لي هادشي كامل. مزيان صاحبي، قال لي ما تخلطش. بسم الله. ماشي بصارة. ولكن والله صوت ما عرفتش باش، ولكن راه واعر. يا إلهي ما هذا، والله ما عرفت شنو، ما عرفتش. راه يا سلام، شي حاجة الاخر ديال الاخر. من هذا الصف كان الاواخر سخن الصراحة، كيسخن بزاف ترى، ما يمكنش والله الا ما يمكنش. قنفت والله الا قنفت، ما نقولش لكم. المهم تقريبا 7:30، شحال هي 7:30؟ 7:30 قول واحد 25 درهم هاد الزلافه هادي، ولكن راه اخبار في راسكم. هانتوما دابا فهمتوا واش كاين. السرده ديال المكسرات صافي، دابا خصني نرجع للدار الناس، واني والله ما عرفت شنو فيها. ضربني البرد بعدا ملي جيت، دابا راه بديت كنبرا شوية، ولكن البرد ماشي ديال النيف، غير ديال الكحبه بالليل surtout، مع داك ال retard اللي كان ديال ساعتين وكنت عرقت تما. المهم بزاف ديال الحوايج، المهم بلا شكوك. المهم من بعد ما درت شوية ديال البحوث ديالي دابا في هاد الدرا هو ايلان ديالنا. donc ايلان هذا اللي ما كتعرفوش الميلي، هذاك اللي داير شوية بحال الكينور. donc هو باش كيصاوب هاد la soupe هادي. Bon ما كنتش نقدر نقلعها، ولكن المهم donc هذا خصني نمشي للدار في المغرب نتيستيه، نشوف الطريقة ونشوف وندفع الدراري، ندفع لهم الدرع، الدراري الدرع.